الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى وكان الله بكل شيء عليما.
وكان الله بكل شيء عليما. اذكروا الله ذكرا كثيرا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه وأعد لهم أجرا كريما. ونذيرا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. يا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن